الحمد لله جات الامبولانس. توا هم قاعدين نشوفوا فيها باش يطلعوها. بيسيرش يا مدام في مصلحتك، انا بتكلم فيك لمصلحتك. بيسيرش توا جاو عوان الصحة وش يزون المرأة. الولاد نحيوا التليفون. الحمد لله توا جاو عوان الصحة بسيارة إسعاف. أنا توا باش يهزوها باش ينقذوها إن شاء الله. وين اسمعني يا حمزه كان اقوى هي الكل بلاصه لا يروس الكل ما تعطيوش الادريس يا عبد الباسط، ما تعطيوش ادريس المرأة يا ولد. ما تعطيوهاش الادريس، تعطيو حتى نديس على المرأة يا ولد.